مساهم بالخير يا حيا الله بالزين، هلا والله. وين راحت هذه؟ تعالي انت، هي تعالي. بالعافية. وش تبين؟ الحين معطيك، الحين معطيك. يلا. ذيلة ترى الضرب ذي، شوف ايش زينت. معليش خربت علينا، اسف. العافية يا عيني. ما رأت خلتنا كبروا. ما شاء الله. يلا مساهم بالخير، يلا حياهم يا جماعة. هالجهاز ذا يمكن أغلبكم سمع عنه، وأنا سمعت عنه لكن ما توقعته بهالزين هذا وبهالبساطة، بسرعة تشبكه على طول، يشب لك الضوء بدون ولع بدون سواليف كرتون مدري وشو. لا نشوفه، لا بس وخر على طول يطفى. يا جماعة شغل عظيم. طبعا الحين بنجرب أنا وياكم، شوفوا مدته وشلون يشغل الضوء. بسم الله، بدينا الحين. شوفوا يا جماعة، سريع سريع، ولا وضمانه سنتين. خرب راح ود لامهم يرجعونه لك، يعطونك بديل. شوفوا يا جماعة، طبعا امسكوا منا آمن يا جماعة. إذا شبت تبدأ توخر، تبعد شوي عشان شوفوا لك. شوفوا يا جماعة، شوفوا ما كملنا، كمل سناب على طول ضبطنا الضوء. هذا اللي يروح عليكم يا جماعة، اللي يشب بعد بالبيت قسم بالله علاج ذا له. ما شاء الله تبارك الله، أنا أشهد إنه وقته. طبعا الجهاز حاز على براءة اختراع، درجة الحرارة المئوية تصل تقريبا 600. جهاز آمن بعد الله سبحانه، ما في ولا مسمار ولا يعني خرب، بس وده يبدلون لك، ضمانه سنتين. شغل عظيم. طبعا وكيله الحصري وادي حلفة. جهاز الصدق أعجبا. طبعا ضبطكم كود خصم الحين. اصبر انت، ما برايح ما برايح، هذا بيقعد عندنا لا تخاف، لكن تعال. هذا يا جماعة، هذا تجدعون بالضوء، تبدا تلون الضوء، تخيلينه تقعد لكم 25 دقيقة 20 دقيقة وهي تلون. طبعا اذا ما فكيتها كيسة، اذا فكيتها كيسة تقعد 8 دقائق 8 دقائق بعدين تروح. احنا بنجرب انا وياكم. مستعد الزاحف؟ زاحف هنا، تركيزك هنا يلا. طبعا الزاحف هج، يحسب ساحر. شفتوا النار يا جماعة تلون ما شاء الله. طبعا تقعد له 25 دقيقة زي كذا، شوفوا اخضر ازرق الوان. ما شاء الله. اللي حاب يطلب هالمنتج ذا البطل الصدق عجبا ذا، من اليوم رايح ان شاء الله ببدا اشوف منه. وعندكم حق التدوين ذا اللي تو شغلت لكم، عندكم انواع الفحم ايات تطلع، وايضا حطب عندهم بعد. ارفع الشاشه عشان تدخلون متجرهم، وبحط لكم كود خاص من اللي مضبطكم فيها انا، والتوفيق لكم.